الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله الحمد ان الحمد لله على ما من به علينا من نعم فاجل وكرم عباده وفضل وجعل لكل امه من ساكا اسم الله على ما رزقهم من بهيمه الأنعام فسبحان الذي سخر لنا هذا الانفصال ما امر الله من التضييع الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله الحمد ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له في صلاتنا ونسكنا بذلك امرنا لنسلم لرب العالمين ونشهد ان سيدنا ومولانا محمد عبد الله ورسوله ارسله الى كافه الجن والانس والشر وانذر الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله الحمد اللهم <سؤال> صل وسلم على عبدك يا نبيك كما صليت وسلمت على خليلك ابراهيم وجبينك اسماعيل ألف صلاة والسلام ومن تبعهم بلسان الى يوم الدين الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله الحمد اما بعد فيا اما بلسان اذلنا يوم الاباء اعد الله الينا اليوم والبركات سنيت اليوم اعطانا اليد والصلاه قول الله عز وجل فصل لربك وانعرف وعن عبد الله بن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من وجد ساعة فلم يدعها فلا يقرب من مسلانا الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله ولا بد لكل غني ان يدفع يده بكل نشد واساس لدور سوى الرياح وما عدها موسى سبيل ليوديه في كانت له شهر من النار الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله الحمد

على صحيحين عن النار رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا فاطمة كوني فاشهد فانه لك من كل ذنب قال يا رسول الله هذا لك ولاهل بيت فأهل ذلك أنتم أم للمسلمين عامة قال بل للمسلمين عامة وروي عن سيدنا علي كرم الله وجهه أنه قال إذا دحيتم فلا تدعوا ما دحاياكم ولا جنودها كلوا منها وتمتعوا لأنها من من الله شيء من ذهابة الله شيء الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد وجاء في تنزيل عزيز لن ينال الله لهمها ولا دماؤها ولكن يا منكم الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله الحمد. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله الحمد، الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله الحمد، الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر لله الحمد. الحمد لله الذي وفق من شاء من عباده لفعل الخيرات وحثهم على اغتنام الباقيه الصالحات ووعدهم على ذلك وآخر الاخر وجليل العباد احمده سبحانه وتعالى على نعمه لا تعد ولا تنسى فقد جعل لكل امه ايدا وهذا ايدنا وقد ابو داود الترمذي والنسائي عن ابقى بن عامر رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم عرفه يوم النهار ايام التشريق ايدنا على اللسان وهي ايام عقل وشر. इलाहाबाद पर